שלום לכולם, שלום לכולן, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית, ההתכנסות שלנו פעמיים בשבוע בימי שני וחמישי למחאה ולמידה. היום אנחנו שמחות במיוחד לארח את בורוד אמיר, תושבת עזה שמדברת איתנו מעזה. השיחה תתקיים בערבית, תנחה אותה פרופסור עמליה שר. תודה עמליה שאת גם מצטרפת אלינו היום. עמליה, את יכולה להתחיל לפתוח את הפגישה. אוקיי, אז אני אגיד כמה מילות פתיחה בערבית, זה ייתן זמן לכולם לתרגל את העניין של התרגום הסימולטני, וגם אני מזכירה שאורון מדברת איתנו ממקום שאין בו פרטיות, ולכן יהיה רעש רקע בלתי נמנע. معنا اليوم ورود أمير من غزة. مرحبا ورود، وشكرا إنك لبيتي دعوتنا وتحكي معنا هون في عيون على غزة. ورود منتسبة لمنتدى العائلات الثكلى، ولكن أول إشي هي أم لبنت عندها إعاقة. ورود راح تحكي معنا عن الحياة في غزة اليوم، عن وضع النساء وعن شغلها مع النساء، بالأساس عن ضحايا غير المرئيين لهالحرب البشعة، ومنهم أطفال مرضى اللي هن مش ضحايا مباشرين للحرب، وعشان هيك بندفعوا برا قائمة اللي مستحقين العلاج. بشكل خاص ورود راح تحكي لنا عن بنتها وعن نضالها البطولي عشان تآمن لبنتها العلاج اللي هي بحاجة مسا إله. تفضلي ورود، عندك 8 دقايق. أول إشي أنا مبسوطة كثير إني موجودة بينكم، وإنكم أعطوني هاي الفرصة إني أحكي فيها عن ورود بنتي وعن وضعنا في غزة. سامحوني على الدوشة وعلى الصوت، أنا مش في البيت لأنه ما في نت، ما في كهرباء، فاضطريت إني أكون في مكان عشان أحكي اليوم. أولا زي ما حكيتي أنا أم ل4 أولاد. أنا اليوم ما بحكي بصفتي متضررة من الحرب وبصفة، لا لا، أنا أم. بنتي ورود بتعاني من الشلل الدماغي، خسرت حركتها في الحرب هاي اللعينة اللي على قطاع غزة. حاولت إنه أطلعها برا تتعالج، حاولت إنه أوصل صوتي للأشخاص الحلوين اللي مثلكم علشان يساعدوني إني أطلع بنتي. بس صراحة فشلت لأنه الحرب، لأنه عفوا الأطباء في غزة رافضين فكرة إنه ورود تطلع من غزة، لأنه مش إصابة حرب، هي عندها إعاقة من الولادة. رح أحكي عن حياتنا في غزة حاليا. زي ما أنتم شايفين أنا موجودة في كافيه علشان أتكلم معكم، لأنه ما في عندي بيت، أو بالأحرى ما في كهرب، أو الأصح ما في نت. النت لازم يكون في مكان عام. دوشة هاي. أنا متضررة من هاي الحرب بعدة طرق. أنا خسرت بيتي، وخسرت سيارة زوجي، وخسرت أخويا حمود. أخويا استشهد في هاي الحرب في مصائد الموت بيحكوا عنها في نتسريم. كان رايح يجيب سكر وطحين في أيام المجاعة لبنته، واستشهد هناك. كان هذا الحدث له تأثير كبير على ورود بنته. ورود بطلت تمشي، كانت تمشي شوي، بس بعد موت أخويا بطلت تمشي تماما، فقدت حركتها. حمودة استشهد ما كان له لا بإرهاب ولا بأي شيء، ولا بأي شيء. كان حلمه إنه يكبر ويتزوج ويبني حياة ويبني مستقبل، لكنه مات. هو مش موجود بيننا، لكن لساته بقلوبنا لساتنا نتذكر واحنا قاعدين بناكل واحنا بنضحك مع امي، نتذكر حمود. بس احكي عن حمودة. بس الله بديش يرحمه. اعيط لانه انا في مكان عام. انا موجودة هان اليوم عشان احكي عن محمد، واحكي عن اشخاص كثير زي محمد. انا اسفة عشان الدوشة، كمان عشان احكي عن وضع بنتي المأساوي. أنا فكرت إنه أطالع بنتي ورود من غزة عشان تتعالج، عشان يتم
إلها إعادة تأهيل، لأنه العلاج الطبيعي عندنا متوقف تماما، لأنه ورود خسرت حركتها شوي شوي، عم بساعدها إنها تمشي وتعتمد على حالها. ما بعرف إذا في أشخاص هنا يعرفوا أنا كيف حالة بنتي كانت. ورود حلقت لها شعرها بالحرب، كان في وواط بسبب غياب العلاج الطبي عن قطاع غزة، بسبب موت المستشفيات في قطاع غزة. آم، والمشكلة إنه في الأخبار بيحكوا إنه الحرب وقفت في غزة. الحرب ما وقفت، لسه في حرب. أنا قبل أسبوع بنت خالتي قريبتي اتصابت في طلق ناري بالرأس براسها، عمرها 17 سنة. أدى إلى اختراق في الجمجمة 2 ملي أعتقد، وحاليا هي بمستشفى الشفاء. يعني ما وقفت الحرب. كمان اللي بيثبت إنه ما وقفت الحرب، أنا موجودة هنا مش في بيتي عشان أكلمكم، أنا موجودة بمكان عام، في دوشة، يعني ما في خصوصية. لسه في خيام، لسه في انعدام للمية. أنا بوقف ساعة كاملة عشان أجيب ربطة خبز للأولاد عشان ياكلوا. الحرب ما خلصت، لسه في صوت قصف، لساتنا مهددين إنه ترجع الحرب من جديد. بس أنا قضيتي الأولى والأخيرة هي بنتي. قضيتي الأولى والأخيرة هي ورود. حاولت كثير إنه تطلع من قطاع غزة عشان تتعالج ويصير فيه هنا، يعني تروح على مكان تتأهل فيه، لكن فشلت. كثير أشخاص ساعدوني، كثير أشخاص طلعوا صوتي، لكن ما صار النصيب إنه تطلع من غزة وتتعالج. والأطباء هان رافضين إنه تطلع، لأنه ما في تقرير طبي قديم، يعني مش في الحرب. لأنهم هم بكافئوا بس اللي بتنقطع رجله وبتنقطع إيده إنهم يطلعوا من غزة. فأنا بنتي وضعها كان قبل الحرب. حاليا أنا بشتغل بسنتر وومن للسيدات، مركز نسائي ندعمهم، نعطيهم القوة إنهم يكملوا حياتهم بعد الحرب، إنهم يشتغلوا. بنعطي دعم نفسي. مبسوطة كثير إنه أنا موجودة في هاي المؤسسة. إنه أعطي دعم للست وأعطيها قوة إنها تكون أحسن. هذا إشي كثير حلو، كثير منيح. بس شكرا، هذا اللي كنت أحكي. شكرا كثير ورود، يعطيك العافية وألف سلامة لورود بنتك. الله يسلمك. سؤال أول، إذا ممكن تحكي لنا شوي أكثر عن قرية الأولاد اللي أنت بتشتغلي فيها، وعن شغلك مع النساء مع الأميات. تمام. الفكرة بلشت لما أنا كنت أحكي مع صديقتي الرائعة رينا. كنت أحكي لها إنه ورود بحاجة لإنه تتعالج وهيك. فعشان ما فيش معابر وما فيش القصص هاي، فهي حكت لي كنوع من السبورت إنه شو رأيك تروحي تودي الأولاد على المدرسة يتعلموا وهيك. وكانت كمان حتوفر لي كرسي لورود. فأنا اقتنعت بالفكرة، جيت من غزة على دير البلح وسجلت الأولاد بهذا. لكن بعد فترة أنا ما معي فلوس إنه أفتح بيت وإنه أكمل وإنه هيك. فطلبت شغل من صديقتي رينا، وهي ساعدتني كثير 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 كثير، وقفت معاي. يعني أنا بشكرها كثير كثير. رينا هي يهودية، وأنا بتشرف إنه أنا عرفتها. خلتني أشتغل في السنتر وومن هذا. أنا حاليا بشتغل مساعدة مديرة لبين ما ينفتح المركز في الزوايدة. في الشغل احنا بنجيب سيدات نعطيهم دعم نفسي، لانه ما بينفع نحكي للست تعالي اشتغلي تعالي اعملي. لازم تفرغ عن طاقتها، لازم تكون قوية وتطلع الكبد اللي شافته من هاي الحرب البشعة. بعد هيك بس تخلص من جلسة السايكولوجي بايسيكولوجي هاي، بتروح على ريادة الأعمال. المشروع اللي هي بتحبه احنا بنساعدها انه تنميه ويكون مشروع حقيقي على أرض الواقع. ولبين ما ينعمل السنتر وومن تبعنا بنقدم فيه غرفة فيها كتب ممكن تقرأ فيها، ممكن غرفة تنام فيها. يعني تتخلص من أجواء الخيمة البشعة اللي بالنسبة إلي الخيمة أنا مرعبة صراحة. فأنا مبسوطة كثير وإني أنا بشتغل مع قرية الأولاد صراحة.
يعطيك العافية. ممكن تحكي لنا يعافي. شوي، في بعد كتير ناس عايشين بخيم؟ عد على ايدك، اكيد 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 في كتير ناس. يعني انا موجوده في بيت، راح احكي قصتي. انا المفروض اني اكون بخيمه، بس انا عشان وضع بنتي تعرفت على كثير اشخاص كانوا بيساعدوني في قصه الحرب. يا الله، انا بشكرهم. انا حكيت لهم انه انا مش قادره اكون بالخيمه. الخيمه رمل وقله مي وفيران وإشي مخزي، إشي يعني إشي بشع. فأنا ساعدوني إني أعيش في بيت. أنا واحدة من مليون، من 2 مليون. في كثير أشخاص بالخيام مم. لسه. طول ما اسمعي، أنا بالنسبة لإلي الحرب ما رح تخلص إلا لما يبطل في خيام، لما يكون كل واحد إن شاء الله في أوضة، في أوضة لإله هو وأولاده وزوجته وبيت. أما خيام كثير كثير كثير، في خيام بغزة. اوكي، هلا في انا عم بقرا الاسئله اللي الناس بتكتب بالشات. ففي سؤالين. اول اشي، اذا ممكن تحكي لنا عن بنتك، اذا في علاج لبنتك بغزه. والسؤال الثاني، ايش الحاجات تاعت الناس اللي عايشين في غزه اليوم؟ هلا أنا فهمت السؤال الأول، بس شو يعني إيش الحاجات اللي تبعت الناس؟ ما ايش فهمت. هل في اكل كفايه؟ هل في مدرسه؟ شوي عن اوكي. هلا ورود اكثر ناس شاطرين بالطب هم الاسرائيليين، معروف بالذات على الشلل الدماغي. فاكدوا انه ما في علاج لهذا الاشي. يعني فما بالك غزة المنكوبة اللي فيها حرب، كيف رح تعمل علاج؟ ولكن في حاجة اسمها تأهيل، اللي هو العلاج الطبيعي للرجلين والامور وهيك. في حالة بتشبه حالة ورود بالاردن، اسمها زينة. بتتعامل طبيعي، بتروح على النادي وبتلعب وبتعمل بتسوي في اشياء بتقدر تساعدها. في غزة الاشياء هاي منعدمة بسبب الحرب. اما بخصوص الاشياء والحاجات والامور اللي زي هيك، احنا متوفر عنا الدجاج، متوفر عنا الاكل، متوفر عنا كل اشي، بس كله بسعر غالي، بسعر نار. بفوتونا الاشياء اللي بنحتاجها احنا. لكن في اشخاص كثير في غزة ما معهم. على سبيل المثال، انا قبل اسبوع اخويا جاب بطيخه ما بعرف كيف بطيخه بتنحكى. ابني لعب فيها كوره، ابني الصغير لعب فيها كوره بفكرها فوتبول، لانه انولد قبل الحرب باسبوع. فما كان يعرفها. الفواكه بجيب التفاح الكلمنتينا بس نوعين، عشان بس ورود تقدر تمشي، تقدر يعني عشان رجليها وهيك. ما بكفيهم، شو الكيلو؟ ما بعرف الأسعار بالدولار صراحة، عشان ما بدي أخرب الدنيا، بس هي الأسعار كتير غالية. التجار بتلعب بالأسعار. الإسرائيليين أيضا بيبعتوه بيطلعوا لنا أشياء إنه يومية تكفينا. ففي أشخاص ما معهم إنهم يشتروا هاي الأشياء. في أشخاص بعرفهم أنا لحد الآن ما أكلوا الفروج، ما أكلوا الدجاج. احيانا بحكي يا ريت انا معي مصاري ادق على كل الاهالي واطعميهم، لانه عن جد الوضع كثير كارثي في غزه. الاخبار هذه ما تطلعوا عليها، الاخبار كلها كذب. لسه في حرب، في حرب اكل، في حرب خوف، في حرب قصف، في حرب نزوح. لسه في ناس بتنزح. مم. هلا انت حاليا موجودة في رفح؟ لا لا، انا موجوده بالدير. اوكي، بدير رفح البلد. هاي للميليشيات تعتبر. اوكي. اوكي، ومنين انت اصلا؟ منين نزحتوا؟ أنا من غزة، بس اه. لأنه خسرت بيتي وما عندي إشي في البيت. الشغل موجود ودراسة الأولاد في الدير، اضطريت إني أنزح. بس النزوح هذا يعني غصب عني. اوكي، خليني اقرا كمان من كم من اسئلة. اول اشي، هل في طرق ل نساعدك من بعيد، من ناحية مثلا متخصصين اللي ممكن يعطوكي يعلموكي كيف تشتغلي مع بنتك على التأهيل؟ هذا أول إشي. وإشي الثاني، واحدة اسمها ميخال بتقول: أنا سمعتك قبل وإنتي بتجنني، اليوم هو قبل، ويا ريت تحكي لنا عن حلمك
إنك تفتحي محل لنساء. محل ايه؟ للنساء، لا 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 للنساء تمام. لمساعدة النساء. تمام. هلا قصة العلاج عن بعد أنا ما بقدر أقول لك غزالة أنا بحبك وأحضنك هيك وأنا حاسة في حضنك، ما رح تحسي بحضنك. فأنا بالنسبة إلي العلاج عن بعد زي إنه أنا بدي أحضنك حاسة بحضنك، ما بيعطي الإشي الكافي. ورود والأشخاص اللي مثل ورود لازم يكونوا في مكان ما في قصف، في مستشفى نظيفة، في مكان في شو بيحكوها جيم وأمور للرياضة للعلاج الطبيعي. ما بيزبط هان العلاج، إحنا العلاج عندنا منعدم. يعني أنا حكيت لك قبل شوي إنه بنت خالتي أخذت إرصاص براسها لحد الآن بالمستشفى، عارفين إيش كيف يشخصوها، كل إشي بتستفرغوا ما في علاج، ما في علاج. بالنسبة لإلي هو بيساعد، أنا بعمل لورود علاج طبيعي في البيت. ممكن بس هي بتسمع صوت طقطقة، ما بعرف شو طقطقة عندكم، احكي لهم طقطقة. بتسمع طقطقة، بتحكي لي ماما عظمي بيطلع صوت. كمان عندها مشكلة بالعيون، ورود عندها انحراف بالعيون، بغزة بتطلع هيك لما بتيجي تتكلم. حتى ايديها ما بتمسك القلم منيح، اما عندها مشكلة بالأعصاب. فهي بحاجة إنها تطلع. أنا مشكلتي بس هاي إنه أحصل على تقرير طبي بيوصف حالة بنتي. بعد هيك الأشخاص الحلوة اللي قادرة على إنها تساعدني كتير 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 موجودة برا. يعني بس أنا بدي الأطباء هان اللي يكتبوا لي التقرير. أما بخصوص السنتر أنا هذا أنا بشتغل فيه شغل مش لإلي، بس أنا كان عندي فكرة مشروع إني أعمل للسيدات، أجيبهم بمكان، أستأجر مكان وأجيب لهم يشربوا الكاس النسكافيه هاي بهدوء بكهرباء، نقعد نتكلم أنا وياهم، أجيب لهم حدا يسمعهم، نعمل صندوق رسائل لم تصل، الرسالة اللي بدها إياه تكتبها. أما أنا لساتني ما عندي المؤسسة هاي اللي لإلي خاصة فيي، أنا لساتني بشتغل في مؤسسة في مركز نسائي، ولكن أنا قدمت فكرة لمشروعي وفي كتير أشخاص مبسوطين منه وحابين الفكرة، بس لسه ما صار أي شيء، ما صار أي، يعني ما حدا كلمني أنا بشكل شخصي. أوكي فهمنا. بس لكن الأحلام موجودة. أوكي أكيد أكيد الأحلام موجودة. من ناحية اسم المنظمة اللي فيه سؤال كيف نأيد المنظمة. المنظمة هي قرية الأولى، هاي المنظمة الم- اللي بتشتغلي فيها. أنت عم تشتغلي في قرية الأولاد مظبوط؟ قاعدة كانوا היא עובדת במרכז נשים שעובד עם האימהות בתוך כפר הילדים, מי שרוצה לתרום לכפר הילדים בעזה. והיא בעיקר הדגישה שהיא רוצה קשרים כדי להוציא את הילדה. כל מי שיש לו קשרים. כן, כל מי שיש לו איזשהו מידע או איזשהם קשרים שיכול איכשהו לעזור לה להוציא את הילדה, מוזמן לפנות אלינו או לפורום משפחות שכולות שנדין שוורודי היא חלק ממנו. אני נראה לי שאנחנו פשוט נסיים את הפגישה הזאת עכשיו, ואנחנו עוד נדבר עם וורד ונמסור לה את כל התודות והדברים שאתם כותבים כאן. היא חזרה? ورود مرحبا. آه هلا إذا حدا كتمني. ورود اصلا احنا وقتنا خلص، بس اذا بدك بس كم من كلمة للنهاية. تمام، أنا مبسوطة كتير إني موجودة معكم، مبسوطة إنه أنتوا اعطيتوني الفرصة هاي إني أنا أحكي، ودائما بتعطوني إياها إنه أحكي عن بنتي وعن وضع غزة. بس اللي بدي إياه منكم إنه عن جد تلاقوا لي حل وتساعدوني في موضوع ورود، أيا كان، إنه تتعالج هنا أو تتعالج هو أصلا هنا ما في علاج لأنه أصلا الحياة منعدمة في غزة، لكن إنه تحاولوا تساعدوني إنه تطلع ورود من غزة تتعالج. أنا بس بدي أحكي شغلة، هي وصل اسمها للإمارات،
الإمارات كانت قابلة بنتي، بس لأنه ما في تقرير طبي موجود عندي هان، التغى كل إشي على أساس إنه نطلع في ديسمبر اللي فات، السنة اللي فاتت، بس ما صار إشي. فأنا بس هم ساعدوني في قصة ورود إنه تطلع وتتعالج، لأنه ورود كتير حلوة، كتير بتجنن، من حقها إنه تكون تمشي منيح، تتعالج، من حقها إنها تشوف الحياة، إنه تكمل. فأنا بس بدي إنه تساعدوني في هذا الإشي. وصل ورود، وصل. نعمل مجهود. شكرا لك. شكرا. תודה רבה, ورود, שוכרן כתיר, כתיר, יעתיק אל-עפיה. תודה רבה לכל מי שהצטרף, ותודה רבה לך, נטע חזן, על התרגום המצוין. תודה רבה לעמליה. אנחנו العافية. ניפגש פה בשבוע הבא בעיניים על עזה.